رغبة في الذهاب إلى الحمام بشكل متكرر، ألم وحرقان أثناء التبول مع نزول بضع قطرات فقط، رائحة قوية وكريهة للبول مع تغير في اللون ليصبح غائم. كل هذه أعراض عدوى المسالك البولية. عدوى المسالك البولية هي عبارة عن استقرار البكتيريا وتكاثرها في المسالك البولية. يمكن أن تأتي هذه البكتيريا من الجلد، من المهبل، من الجهاز الهضمي أي من المستقيم، أو من الجماع. أثناء فترة الحمل يزيد مستوى هرمون البروجستيرون في الجسم، وهذا الأخير يقلل من قوة العضلات، مما يجعل عملية تدفق البول بطيئة والأرضية متاحة لانتشار البكتيريا. كذلك كلما زاد وزن الرحم زاد الضغط على الحالب والمثانة، لهذا السبب تصبح عملية تفريغها صعبة على الحامل. وركود البول في المثانة هذا يتسبب في انتشار البكتيريا أيضا، وبالتالي في عدوى المسالك البولية. الطبيب أو القابلة يطلبون من الحامل إجراء اختبار البول للبحث عن البكتيريا، البروتين أو النتريت في البول، وهي علامات على وجود عدوى في المسالك البولية. إذا ثبت أن الحامل مصابة بالعدوى، فالطبيب سيصف لها مضادات حيوية تأخذها لفترة زمنية معينة، أي لغاية انتهاء العلاج، حتى بعد اختفاء الأعراض لديها، لأنه في بعض الأحيان لن تشتكي الحامل من شيء، بالرغم من أن نتائجها تقول عكس ذلك، أي أن لديها بكتيريا، وهذه الحالة تسمى البيلة الجرثومية. من الضروري علاج البكتيريا في أسرع وقت ممكن، لأنها تستطيع أن تصل إلى الكلى، وهذا يسبب خطرًا على الحمل. قبل إجراء التحاليل تأكدي من غسل المهبل جيداً، وأثناء التحليل احرصي على عدم وضع القطرات الأولى من البول في الكوب المخصص لذلك. ضعي القطرات من منتصف مجرى البول. عليك شرب ما لا يقل عن 2 من الماء يومياً. كذلك فضلي شرب العصائر الطازجة مثل عصير التوت البري المعروف بخصائصه المضادة للعدوى. احترمي رغباتك، أي لا تمتنعي عن التبول، لأنه كلما امتنعنا عن التبول كلما زاد ركود البول في المثانة، مما يتسبب في تكاثر البكتيريا. عند التبول لا تترددي في إفراغ المثانة جيدا عن طريق الانحناء إلى الأمام، وامسحي نفسك جيدا من الأمام إلى الخلف. يفضل التبول بعد الجماع لتنظيف المسالك البولية جيدا، ومن المستحسن تجنب ارتداء الملابس الضيقة تفاديا لتعرق المنطقة، فالرطوبة تتسبب في ظهور البكتيريا. أيضا يجب عليك تفضيل السراويل القطنية وتغييرها كلما تبللت. تجنبي قدر الإمكان غسل المهبل عن طريق رش الماء داخله. عدوى المسالك البولية هي حالة شائعة في فترة الحمل، وغير خطيرة إذا تم علاجها بسرعة، ولكن في حالة تجاهلها فمن المحتمل أن تصعد إلى الكلى وتصبح خطيرة على الحامل والجنين. كان هذا كل شيء لليوم. أرجو أن يكون قد أعجبكم محتوى الفيديو. لا تنسوا الاشتراك في القناة لدعمها. شكرا لكم.